Karina, eins so lang. Eins so lang, Karina. عمر والله الله اكبر على حلاوتك. ما كنت عم بتفوت على البسين. عم بيحكوا عم بيحكوا. انا يا جماعه احنا نعمل فيها كده. ليه تعمل فيها كده؟ هي نور ليه تعمل فيها كده؟ انت بتعمل ايه؟ ليه كده يا نور؟ بتدوس عليا عشان يطلع ميه. تعالوا يا كلاب تعالوا لقلكم تعالوا.